السلام عليكم الإخوان والأخوات، ومرحبا بكم في هذا الفيديو هذا جديد ديال اليوم. الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على شنو هو الميسفاير والكودات المتعلقة به، وشنو هو الشرح ديالو بالعربية ديالنا أو بالدارجة ديالنا. درت راسي في بلاصتكم، دخلت نقلب على هذا البلان، لقيت بزاف ديال الإخوان شارحينه ولكن ما تعمقوش، والفكرة اللي خص يوصلوها لكم باش تفهموا شنو هو الميسفاير ما عرفوش كيفاش انهم يوصلوها لكم. فلهذا قررت انني ندير لكم هذه الحلقة، وهذه الحلقة هذه موجهة للناس كاملين، ولكن خصوصا موجهة للناس اللي كيدوزوا الكونكور على الهندسة ديال الميكانيك. اول حاجة شنو هو الميسفاير؟ الميسفاير معروف عندنا حنايا بالدارجة ديالنا هو السيارة كديراطي، السيارة كديماري كتمشى او كديماري بصعوبة، او السيارة كديماري وكتسكت، او السيارة في ستوب كتسكت ليا، او الطوموبيلة كتمشى وكدردر، او السيارة كتقطع، وبزاف ديال البلانات وبزاف ديال المصطلحات. فلهذا الا بغيتو تفهموا هذا البلان بجميع التفاصيل ديالو، وغنشرح لكم كل شيء بلي ديتاي، وغنوصل لكم المعلومه، وحتى اللي ماشي ميكانيكي غيرجع ان شاء الله ميكانيكي وغيفهم السياره ديالو، وغيعرف شنو هما الاسباب ديال الديراطاج، ومنين كيبدا وعلاش كيبدا، وشنو هو الديراطاج بالضبط. ومرحبا بكم من جديد الإخوان والأخوات. شنو هو الديراطاج؟ قبل ما نعرفوا شنو هو الديراطاج أو شنو هو الميسفاير والشرح ديالو، أول حاجة خصنا نتعرفوا على المحرك والطريقة ديال العمل ديال المحرك من أول نوضة. كيفاش كينوض هذا المحرك، الأجزاء المتعلقة بالمحرك، الاحتراق ديال المحرك، وإلى آخره. هذا الشيء كامل باش انكم تستافدوا وتفهموا الرساله اللي بغيت نوصلها لكم. اول حاجه السياره كامله ملي كتكون في المصنع يلاه كيتصنعات، الهيكل كيتصنع في واحد الفرع بوحدو، والمحرك كيتصنع في واحد الفرع بوحدو. وقبل ما يتزاد هذاك المحرك ديال هذيك السياره او يتخلق هذاك المحرك ديال هذيك السياره، خص ضروري يكون واحد البلان. شنو هو هذا البلان؟ هذا البلان هي واحد المنظومه ديال البيانات، وهذه المنظومه ديال البيانات فين كتكون وشنو هي؟ هي البي سي ام او الاي سي يو او الاي سي ام. هادو كلهم عندهم اسم واحد كيجمعهم اللي هو البي سي ام، اللي هو الكمبيوتر او العقل المدبر او العقل المسير للمحرك ديال السياره. وهذا العقل المسير او هذا الكاسيطه بالدارجه ديالنا او الكالكيلاتور فيه كيتخزنوا هاد البيانات كلهم. اول حاجه البيانات اللي كيكونوا مخزنين فيه، اول حاجه البيانات اللي مخزنين فيه هما ديال الحساسات، الحساس ديال الحراره، الترموستا، الحساس ديال الهواء يعني ديال الضغط، والحساس ديال الحراره، والحساس ديال اللي كيحس بالهواء اللي داخل لكل الحجره، والحساس ديال الكام شافت اللي هي ليربراكام او شي حاجه بحال هكا، والحساس ديال الكرانك شافت اللي هو الفيبروكان، وحساسات اخرى متعلقه بالمحرك ديال السياره. وهاد الحساسات هادو كلهم عندهم واحد الخريطه. هاد الخريطه شنو هي؟ هي بيانات متعلقه بهادوك الحساسات. مثلا الحساس ديال الهواء، الحساس ديال الهواء شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو كيحسب لينا الهواء اللي داخل للمحرك، الهواء اللي خصو يدخل للمحرك من 14.7 لكل واحد رشه او غرام ديال البترول. هاد الحسابات هادو ما خصهمش يكون فيهم واحد الخلل. والقاعده الاخرى ديال البيانات كتكون ديال البخاخات. البخاخات البيانات ديالهم كيكونوا مخزنين
في الكمبيوتر ديال السياره، حيت هو اللي كيعطيهم فوقاش خاصهم يضخوا البنزين او يضخوا الديزل بالنسبه للبخاخات الكترونيك اللي كيكونوا في السيارات ديال الديزل. اما السيارات ديال البنزين كيكونوا بيانات اخرى مخزنه في الكالكيلاتور، اللي هما البيانات ديال البوبينات، يعني البيانات ديال الشراره، فوقاش خاص تكون الشراره بالضبط. ملي دابا وصلنا نهضروا الشراره، غادي نبين لكم واحد البلان اللي عنده واحد يعني واحد الشبكه اللي هي شبكه معقده مع هذا البلان هذا ديال الميسفاير. اول حاجه المحركات كلهم سواء ديال البنزين او ديال الديزل كيكونوا معروفين بربعه ديال الاشواط. الشوط الاول الفاكيوم، الشوط الثاني الكومبريسيون، الشوط الثالث الدفيع يعني الاحتراق، الشوط الرابع اكزوست، هذاك الغازات خاصهم يخرجوا. الشوط الاول اللي هو ديال الفاكيوم، الا كان فيه خلل غيكون عندي واحد الميسفاير. الشوط الثاني يعني ديال الكومبريسور اللي خصو يضغط فيه الهواء، الا كان فيه خلل غيوقع عندي الميسفاير. يعني هاد جوج ديال الاشواط هما اللي كيكونوا مهمين بزاف. وكاين الشوط الاخر فاش البيستون كيطلع كيضغط الهواء، خصو واحد الشراره انها تدفع هذاك البيستون باش تكون واحد الاشتعال او واحد الاحتراق باش البيستون يتدفع لتحت. هنا فين كتكون الحكمه بالنسبه للسيارات ديال البنزين. الشراره الا جات البيستون باقي يعني ما طلعش يوصل للحد ديالو الاقصى باش يكون تضغط الهواء بواحد الكميه اللي كتكون متكامله باش تكون واحد الشراره باش البيستون يتدفع. هنا الا كان خلل البيستون وصل للنص وتعطات الشراره، هنا كيوقع عندي واحد الميسفاير والسياره ديالي كتفشل. والديزل حتى هو نفس البلان. الديزل عكس ليسانس، ليسانس خصو الشراره، الديزل خصو الحراره. هذيك الحراره ومع الكومبريسيون مع حد الهواء كيتضغط في واحد الحجره اللي هي سخونه بزاف، كيولد واحد الطاقه اللي هي حراريه. رشه وحده ديال الديزل هنا كيكون واحد الاشتعال، وهذاك الاشتعال غادي يدير لينا واحد الاندفاع للاسفل، غيدفع البيستون للتحت باش تكون عندي واحد الطاقه اللي هي حركيه. هذيك الحراره او هذيك الرشه ديال الديزل الا جات في الوقت اللي هو غير مناسب، هنا كيوقع عندي واحد الميسفاير. كنتمنى انني دابا نكون وصلت لكم الفكره وتكونوا فهمتوا هاد البلان وفهمتوا البلان ديال الاحتراق كيفاش كيكون. اجيو دابا نهضروا على اللب ديال الموضوع. شنو هو الميسفاير؟ الميسفاير هو الديراطاج كيف ما قلنا في الاول. هذا الديراطاج هذا شنو هو السبب اللي كيتسبب ليا في الديراطاج او كيتسبب ليا في الميسفاير؟ غنمشي معكم دوكا دوكا بالخشيبات بالتفاصيل الممله، حتى العيالات اللي كيقابلوا غير الكوزينه ما عندهمش مع الميكانيك غيشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله غادي يفهموا الميكانيك بحال اللي كيحلوا الكوكوطه وكيزيروا الكوكوطه باش تولي كتصفر. اول حاجه المحرك باش يديماري شنو كيحتاج؟ كيحتاج البترول يا الديزل يا البنزين. ثاني حاجه لا ياش كيحتاج سواء البترول سواء الديزل كيحتاج يكون بواحد الضغط معين. الضغط ديال الديزل كيكون مرتفع والضغط ديال البنزين كيكون منخفض. كاين الهاي بروشر وكاين اللو بروشر. يعني اللو بروشر دائما كيكون عند ليسانس اللي هو الضغط العادي غير بواحد البارات اللي كيكونوا عاديه 4 5 3 ونص، يعني ما بين هاد الارقام اللي كيلعبوا. اما الضغط العالي ديال الهاي بروشر ديال الديزل هذا بلان اخر. المحرك باش غيديماري في البنزين خاص تكون عندي ليسانس، خاص يكون عندي الفلترون مفتوح ديال ليسانس يعني ماشي مبلع، الفلتر ديال الهواء يكون عندي محلول، ويكونوا عندي البخاخات اللي هما في حاله جيده. من بعد البخاخات كيجيو البوجيات. البوجيات خصهم يكونوا في حاله جيده. من بعد البوجيات خص يكونوا عندي البوبينات، سواء بوبينات الكترونيك سواء الديلكو اللي كيفرق ليا يعني الضوء على كل بوجي
بوحدو باش يكون عندي واحد الاحتراق او واحد الاشتعال اللي هو متكامل. وهنا فين خصكم تردوا البال، هاد المنظومه ما كتكملش غير هنايا فقط، الا اول حاجه كاين عندي الكمبيوتر هو اللي كيسير ليا هاد المنظومه هادي كامله. من بعدها شنو كيجيو الحساسات، الحساس ديال الهواء، الحساس ديال الضغط، الحساس ديال الضغط ديال البنزين او ديال الديزل. من بعدها يعني الضغط المتكامل للمسطره او الانجيكتورات، البخاخات اللي غادي يستقبلوا ليا هذاك الديزل او هذاك البنزين. بمعنى واش عندي شي انجيكتور مفروع محلول كينقط، يعني كينقط على طول والى اخره. اما الحاجه الاخرى غادي ندوزو دابا للهواء، الكميه ديال الهواء اللي داخله عندي للمحرك. الدور ديال الحساس ديال الهواء كيعس ليا على الكميه ديال الهواء اللي دخلت للمحرك باش كيصيفط واحد البيانات، كيقول للكمبيوتر ها الكميه ديال الهواء اللي دخلت، والكمبيوتر كيحلل هذيك البيانات كيقول ها الكميه ديال البنزين او ديال الديزل اللي غادي تعطى لهذيك الحجره ديال الاحتراق. كل بخاخ شحال غادي يطلق ديال الكميه ديال البترول او ديال الديزل. الخلل هنا اللي كيكون عندي فاين، يا اما كيكون عندي في الانتيك مانيفولد. الانتيك مانيفولد فيها شي شقه، فيها شي ضربه كتسرق الريح من شي بلاصه اخرى، يا اما عندي الحساس ديال الهواء مضروب ما كيحسبش ليا الكميه ديال الهواء اللي داخله للمحرك ديال السياره، يا اما عندي الكيلاس كيكون لي فالف اللي فيه، لي فالف اللي كيكونوا في الكيلاس، كاين الكيلاس اللي كيكونوا فيه جوج ديال لي فالف، يعني كل سلندر عنده جوج او كل سلندر عنده ثلاثه او كل سلندر عنده اربعه. الدور ديال هاد لي فالف الا كان سلندر عنده جوج ديال لي فالف، واحد كيكون ديال الانتيك اللي كيدخل الهواء اللي كيدخل الريح للحجره ديال الاحتراق، والفالف الاخرى كتكون ديال الاكزوست اللي كتخرج لينا هذاك الدخان اللي كنشوفوه خارج لينا من الشاطمه. والا كانوا جوج كيف كينطبق عليهم، جوج كيكونوا ديال الهواء وواحد كيكون ديال الاكزوست ديال الشاطمه. هادوك لي فالف الا كان فيهم الكربون او كان فيهم شي خلل، هنا كيوقع عندي واحد الميسفاير. هذا الميسفاير هذا ملي البيستون كيهود كيسحب الهواء، ملي كيولي يبغي يطلع باش يضغط الهواء، هذاك الهواء يعني مشى ما كاينش، باش غادي يضغط ما غادي يضغط حتى شي حاجه. بحالك انت شديتي واحد النفاخه وجالس كتنفخ في ديك النفاخه، يعني مادام كتنفخ في النفاخه الهواء راه كيتخزن في وسط النفاخه، ولكن الا ديك النفاخه انتقبات كتنفخ في هذيك النفاخه وهذاك الهواء كيولي كيخرج من واحد الجهه اخرى. يعني كنتمنى دابا يكون وصل لكم الميساج اللي بغيت نوصل لكم. يعني كان عندي الكربون في لي فالف ديال الانتيك اللي كيدخلوا الريح، الهواء كيولي يخرج وكتولي تسمع واحد الفرقعه عندك في الانتيك مانيفولد اللي هي لادميسيون. الا كانت عندي لي فالف ديال ليكزوست ديال الشاطمه فيها الكربون وكتبقى محلوله، نفس الشيء كيولي يهرب ليا الهواء وغتولي تسمع واحد الترطيقه ما بين الكاتاليزور وما بين الكوليكتور ديال الشاطمه. يعني كيوقع واحد التصادم ديال الهواء اللي خارج والهواء اللي جاي والهواء اللي غادي يتضغط. هنا كتولي تسمع واحد الصرفقه، وهنا كيكون عندك واحد العدم ديال الاشتعال. هذا هو الميساج وركزوا عليها، العدم ديال عدم الاحتراق او عدم الاشتعال. هذا هو لمن كيقولوا الميسفاير، وهذا هو لمن كيقولوا الديراتاج عنده علاقه اخرى، او الميسفاير عنده علاقه اخرى بزاف ديال الاشياء اللي هما المضخه ديال البنزين، المضخه ديال الديزل الا كانت ناقصه، البوجيات الا كانوا في حاله غير جيده، البوبين الا كان ما كيدوزش الضو مزيان، البوبينات اللي كيكونوا الكترونيك كل سلندر عنده بوبينه ديالو كيكون عندهم واحد العازل، الا داك العازل كان مشقوق كيهرب ليا الضوء لجهه اخرى، كيكون عندي واحد العدم ديال الاشتعال او عدم الاحتراق اللي كيتسمى ديراتاج او الميسفاير. والسياره كتولي كدردك، والسياره كتولي تستهلك ليا في الديزل او في البنزين والى اخره. الحاجه الاخرى دائما كيكون عندها علاقه بالحساس ديال الحراره ديال المبرد او ديال الماء اللي كيكون داخل يعني البلوك. هذاك الماء واش سخون واش بارد، السنسور ديال تمبريتشر كولنت ديال الماء. هذاك الحساس الدور ديالو شنو هو؟
بحال واحد النيف او بحال واحد الدركي او شرطي جبتيه وقفتيه عند واحد المدخل ديال المدينه او عند واحد المخرج ديال المدينه، كيأس شكون اللي دخل وشكون اللي خرج. الدور ديال هذا الحساس هذا ديال اللي كيعس لينا على الدرجه ديال السخونيه ديال السائل، خاص الماء ما يكونش بارد، والماء ما خصوش يكون سخون فايت الدرجه ديال الحراره ديالو المئويه باش ما يتكولاش لينا الموتور. هذا الحساس الا كان فيه خلل او هذا الحساس هذا الا كان عندي مضروب او فيه شي مشكل، هنا غيوقع عندي واحد الميسفاير. علاش غيوقع عندي الميسفاير؟ حيت هذاك الحساس كينقل واحد البيانات، هذوك البيانات كينقلهم لينا للكالكول، والكمبيوتر ديال السياره كيتكل بزاف على الحساس ديال الدرجه ديال الحراره ديال الماء اللي كيدور ما بين الرادياتور وفي القلب ديال البلوك. الا كان الماء بارد، السنسور كيقرا بانه الماء بارد، كيصيفط للكمبيوتر بانه الماء بارد، والكمبيوتر كيولي كيقرا دوك البيانات اللي هما يعني ماشي هما هادوك، وكيدخل في واحد المود، وهذا المود هذا كيولي يعني يعطي واحد الاوامر من تلقاء نفسه ماشي على هادوك البيانات اللي خرجوا معاه من المصنع. هنا الكمبيوتر كيقول يعني الحساس فيه مشكل، كيولي يقول البخاخات ضخوا ليا الديزل او البنزين اكثر من القانون، وهنايا ديك الشراره او داك الاشتعال اللي غادي يكون في التوقيت الممل ما كيكونش في التوقيت يعني المضبوط، وكيوقع عندي واحد المسفاير. فلهذا دائما خصكم اول حاجه تردوا ليها البال هو الحساس ديال الحراره ديال الماء ديال التبريد ديال البلوك وديال المحرك يعني ككل ديال السياره. البلان الاخر اللي كيكون عنده علاقه هو علاش كنقول لكم دائما ما تحيدوش الترموستا الا حيدتيها غيوقع عندك الميسفاير وغيوقع عندك الاهتزاز في المحرك ديال السياره ديالك والاستهلاك ديال الوقود. ثاني حاجه اللي خصكم تفهموها مزيان، المحرك لا ياش كيحتاج، المحرك كيحتاج الهواء اللي كيكون يعني في الجو الطلق، الجو المطلق او الهواء الطلق باللغه العربيه. اسمحوا لي ما عنديش معاها، ما بغيتش انني نعطيكم مصطلحات بالانجليزيه حيت بزاف ديال الاخوان كيقول لك راه بقى تهضر لنا بالعربيه، وانا الاخوان كاين شي حوايج ما كنعرفهمش يعني بالدارجه ديالنا بالعربيه ديالنا، كنعرفهم اما بالاسبانيوليه اما باللغه الانجليزيه. قلت لكم المحرك كيحتاج للهواء، وهذا الهواء هذا اللي كيحتاجه المحرك خص يكون فيه واحد الكميه ديال الاكسجين، يعني المحرك كيحتاج للاكسجين. الهواء اللي كيكون في الهواء الطلق كيدخل للمحرك ديال السياره، هذا الهواء ما كيكونش هواء يعني ناتورال، الهواء اللي كيكون صافي، كيكون هواء مختلط فيه دوك داكشي ديال المعامل، الهواء مساخ، داكشي ديال العوادم ديال السيارات والى اخره. وهذاك الهواء بحال الا كيتم الاعاده ديال التدوير ديالو في القلب ديال المحرك، والمحرك هذاك الهواء كامل اللي كيحتاج منه، حيت الهواء ملي كيدخل للمحرك ديال السياره كيكون فيه الماء. المحرك ديال السياره اول حاجه اللي خاصو يتخلص منها شنو هي؟ هو هذاك الندى اللي كيكون مع الهواء، حيت الا الهواء دخل مندي ما غيكونش عندي واحد الاحتراق، والهواء الا دخل بدون اكسجين المحرك ما غاديش يبقى مضماري، غادي يسكت. فلهذا المحرك كيحتاج واحد النسبه ديال الاكسجين، هذيك النسبه ديال الاكسجين الا ما كانتش في هذاك الهواء ما غيكونش عندي احتراق اللي هو متكامل، يعني هواء بدون فائده. بحال الانسان باش يعيش اش خصو الهواء مع الاكسجين، مشى ليه الاكسجين الدماغ ديالو غادي يدخل في واحد الدارك مود، غنسميوه حنايا واحد الدارك مود اللي هو واحد المود اسود، واحد الطريق اللي هي كحله فين غاديه الله اعلم، حتى كيفقد الوعي ديالو وكيطيح، يا اما يموت يا اما يديروا ليه الاكسجين الاصطناعي باش كتولي ترجع فيه الروح والدماغ ديالو يولي يفيق. هذا هو اللي كينطبق على المحرك ديال السياره. ما كاينش اكسجين ما كاينش اشتعال، ما كاينش هواء ما كاينش اشتعال، ما كاينش بوجي ما كاينش اشتعال، ما كاينش ديزل ما كاينش اشتعال، ما كاينش بوجيه ما كاينش احتراق. تفهمنا الاخوان؟ فلهذا خصكم دائما تردوا البال. الكودات اللي كيطلعوا ليا في الميسفاير، ملي كيكون عندي الميسفاير دائما كتشعل لك البوله ديال تشيك انجين. ملي كتشعل لك البوله ديال تشيك انجين يعني ما غاديش تعرف فين كاين المشكل من غير الا كنتي
شي انسان احترافي، شي ميكانيكي احترافي، يعني دازو عليك او عندك خبره في السيارات، يعني كتكون عندك واحد الخبره في السيارات، كتولي تعرف شنو غادي تيستي بلا ما تحتاج سكانر، بلا ما تحتاج دياغنوستيك، كتولي عوال على الخبره اللي عندك. حيت الدياغنوستيك او السكانر ملي كتجيبو كيعطيك واحد البيست، بحال بوليس او دارك قبطوا واحد الشفار او واحد القتال كيوليو يستجوبوه. يعني هما علاش كيتكلوا على الاستجواب ديالو اللي كيديه، كيحاولوا انهم يوقعوه. يعني فاش غادي يوقع هو كيتبعوا هذيك الهضره ديالو اللي قال هو باش يتبعوا واحد البيست باش يلقاو مول الفعله. هذا هو اللي كينطبق على الدياغنوستيك. الدياغنوستيك كيعطيك واحد البيست، وهذيك البيست خصك انت تجتهد وتتبعها، ما كيقولش لك هو ها المشكل بالضبط، كيعطيك واحد البيست وكتبعها. مثلا الميس فاير، شعلت لي البوله ديال تشيك انجين، مشيت درت الدياغنوستيك. شنو هما الكودات اللي خاص يطلعوا لي؟ ركزوا مزيان. الكود الاول بي 0300. بي 0300 كود كيدل على انه عندي ميس فاير او عندي ديراطاج في المحرك ديال السياره. فين كاين هذا الديراطاج؟ واش في السلندر الاول، واش في السلندر الثاني، واش في السلندر الثالث، واش في السلندر الرابع، او في السلندر الخامس، او في السادس، او في الثامن، او في السلندر العاشر، او في السلندر 12 والى اخره. عقلوا مزيان. الكود بي 0300 كيقول لك عندك الميس فاير في المحرك ككل، يعني في المحرك ككل. ملي كنهضروا على المحرك ككل كنهضروا على الحجرات ديال الاحتراق ككل. هذا الكود هذا ماشي تمشي تفرشخ ليا المحرك، لا، اول حاجه كتيستيها هو الكروا ديال الديستريبيسيون. الكروا ديال الديستريبيسيون، المحركات اللي ما فيهمش الكروا ديال الديستريبيسيون اول حاجه كتفيريفي ليا الكالاج ديال المحرك. الكالاج ديال المحركات اللي كتكون عندهم السنسله، المحركات اللي كيخدموا بالدوبل امبرياج، اللي كيكون فيهم السيستم ديال الفانوس. السيستم ديال الفانوس كيدير هذا المشكل هذا ديال الميس فاير. هادشي علاش الاخوان كنقول لكم الناس اللي كتكون عندهم الخبره، وحنا الاخوان يعني ما نبانش عليكم، واحد الانسان عنده واحد الخبره، شويه ديال الخبره في السيارات الالمانيه، وفيهم اللي خدمت بزاف، وفيه عليهم اللي قريت بزاف، وعليهم اللي عنده دبلومات بزاف. وهاد المعلومات هادو اللي خدمت بهم واللي قريتهم كنبارطاجيها معكم من القلب صافي ديال واحد الانسان كيحب لكم الخير. الكود الثاني اللي كيجي ديال الميس فاير كتلقى مثلا بي 0301. ها ملي كنلقى بي 0301 شنو كتعني هذيك 301؟ هذاك الواحد من بعد 300 كيقول لك بانه عندك المشكل ديال الميس فاير في السلندر رقم 1. مثلا تلقى الكود ديال بي 302 كيقول لك عندك الميس فاير في السلندر رقم 2. يعني الميس فاير في السلندر رقم 2 دائما خصني ندير في الحسبان. شنو خصني ندير في الحسبان؟ يا اما شي فالف مشرعه فيها الكربون ديال الانتيك اللي كتدخل الريح، او ديال الاكزوست. ثاني حاجه واش عندي هذاك السلندر الخواتم ديال البيستونات ديالو ما كيكومبريسيش، يعني داك ما كاينش شي كومبريسيون، ما كيضغطش ليا الهواء وكيوقع عندي واحد الميس فاير. يا اما عندي شي انجيكتور كيبقى محلول هو اللي كيدير ليا الميس فاير، يا اما كيكون عندي شي بوبينه ما كدوزش الضو مزيان، يا اما عندي تهريب ديال الكهرباء. هذه خصنا نكونوا متفاهمين عليها. في الديزل يا اما عندي الضغط ناقص ديال البومبا، يا اما عندي شي اش كيقولوا ليه شي انجيكتور كيبقى مشرع، او شي انجيكتور مسدود كينطبق على الديزل وعلى البنزين، يعني مبلع السلندر ما كيشبعش ليسانس او المازوت وكيوقع عندي واحد الميس فاير. اما الكودات الاخرى مثلا 300 كيقول لك عندك ميس فاير وما جاورهما. كاين ميس فاير وما جاورهما، هاد ما وجاورهما كتبقى علامه استفهام. يقدر شي ميكانيكي مبتدئ يطلع له هاد الكود وما غيعرفش منين يبدا. عقلتو على الكود اللي قلت لكم قبيله بي 0300 بي 0300. اشنو قلت لكم؟ ها الله يرضي عليكم، قلت لكم بانهم عندكم ميس فاير في المحرك ككل.
يعني نفس البلان اللي طبقتي على الكود ديال بي 0300 كتولي كتطبقو على بي 0300. كاين كودات اخرى كيطلعوا معاهم مثلا حروف او شي حاجه، هادوك لا علاقه ليهم بهذا المشكل هذا ديال الميسفاير. والميسفاير عاوتانية كيديروا لينا الضوء. دائما خصنا نكونوا عارفين المشاكل ديال الضوء. مثلا انجيكتور تقطع عليه الضوء، خصني نمشي نفيريفي الفيوزات، نفيريفي الريليات باش كنعرف فين كاين عندي المشكل بالضبط. وكنولي نشوف الروتور ديال الديزل او الروتور ديال البنزين. مثلا السيارات ديال البنزين كتكون عندهم مسطره، وهذيك المسطره لاصقين فيها البخاخات، وفي الاخير ديال المسطره او في الامام ديالها كتلقى فيها واحد ريجوليتور. هذاك الريجوليتور شنو هو الدور ديالو؟ هذاك منظم ديال الضغط ديال الوقود في المسطره باش يكون واحد الضغط اللي هو مناسب عند كل انجيكتور في كل حجره ديال الاحتراق. مثلا هذاك الريجوليتور عندي فيه مشكل كيبقى مشرع، يعني هنا غيوقع عندي واحد الميسفاير والطوموبيله غتولي كتسكت ليا من تلقائي نفسها، وفي الصباح ما تبغيش دير ليا امارش حتى نولي كنكسيري كامل والى اخره. هنا شنو خصني ندير؟ خصني نمشي نبدل هذاك المنظم ديال الضغط. المنظم ديال الضغط كيتبدل من بلاصه الى اخرى. كاين سيارات ديال البنزين اللي غتلقاه في المسطره، كاين سيارات البنزين اللي غادي تلقاه كيكون مع البومبه ديال البنزين اللي كتكون في القلب ديال الريزيرفوار. السيارات ديال الديزل كاين اللي كتكون فيهم مسطره، وهذيك المسطره هي كيخرجوا منها هادوك التيوات اللي كيعطيو لكل بخاخ الديزل. هذيك المسطره كتلقى فيها واحد المنظم ديال الضغط كيخدم بالضوء، او غتلقاه في البومبه ديال الضغط، او غادي تلقاهم بجوج. هادوك الا كان فيهم مشكل يعني هنا غيوقع عندك واحد العدم ديال الاشتعال، وواحد العدم ديال السياره ما تبغيش انها تمشي معاك، والسياره كتكون فاشله، وهنا غتولي كتحمق راسك. هنا ما عليك كتمشي كتفيريفي، وهنايا كتعرف بانه كيكون عندك الضغط ناقص، كتمشي كتبدل هذاك الحساس ديال الضغط، او كتولي كتعبر الضغط اللي كاين في هذيك المسطره او الضغط اللي كتخرجوا هذيك البومبه. اما الحاجه الاخرى شنو هي اللي غادي نختموا بها الفيديو؟ ملي كيكون عندك المشكل ديال الميسفاير وكتلقى كل شيء عندك مزيان، الكالاج مزيان، كل شيء مزيان، قبل انك ما تفرتك المحرك كتمشي كتجيب المكانه كتعبر كل سلندر والضغط ديالو اللي كاين فيه. وصلنا لنهايه ديال الفيديو، بارطاجيو المعلومه مع الناس اللي ما عارفينش، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحلقه هذه. وسمحوا لنا الا كان الفيديو طويل، والله يعاونكم حتى شي فيديو جاي ان شاء الله.